دوختني انا غير كي نشوف اليوم les U20، منتخب اقل من 20 سنه، en finale ربحوا مصر، ربحوا تونس بثلاثه. احنا ما مصر، في مصر. في مصر، هما l'organisateur. احنا ما رحناش même pas، وكاين ناس مازال تصحح في وجهها وتهضر، انت ما رحش même pas. وواحد الوقت كنتوا تقولوا علي بن شيخ قاس les jeunes، جبناهم من هما ثاني des Algériens. تكذبوا على الناس. اخدم في ال terrain، ما تبدلش. هذه كيما حكايه تاع الشعال، toujours دوك نجبد بها حكايه المثل. حنا نهضروا بنزرتي، راك خسرت مع مقرا وخسرت مع الثوره، درت ماتش مع الثوره ما لعبتش مليح. لا لا، شعال، ايه خلاص، شعالك suspendيتو هكذاك. هذه تحكي ليش انا على قستو les jeunes، قال حنا تاني on est des Algériens. شكون قال ماشي des Algériens؟ بصح خويا qualifiيني U20، qualifiيني la Coupe d'Afrique مع الرجاله اللي راهم في مصر الان، ما نخسروا بربعه بثلاثه تqualifiا، وانت ما راحش même pas Coupe d'Afrique، وتزيد وتشك صحيح وتزيد تتكلم وتقول وحنا ودرنا. ما درت والو، انت ما درت. شوف السينيغال، شوف الناس كيفاش تخدم، يعني في كامل les catégories، les U17 يpréparerيو، حنا ما كاش. ومن بعد هذيك نبدا نقولوا بلي جزنا à côté، ما كاش امكانيات. على كل حال، ما الذي يحدث حتى لا ننقل هذه التجربه تاع المنتخب السنغالي والاتحاديه ولا DTN تاع السنغال مع منتخبنا الوطني ومنتخباتنا الشبانيه؟ Non, il faut leur donner aussi، la FAF elle doit مره في شهر ولا مره في شهرين يجيب لهم des plateaux ولا des tournois de haut niveau في l'étranger باش يحتكوا مع هذا المستوى. انا je pense que d'ici septembre يقدر هذا المنتخب اللي ما عجبكش اليوم يقدر يتحول. ما قلتلكش ما عجبنيش، كل المباريات. تحت التساؤلات، يقدر يكون فيها طفره، يكون.